بتعرف لو تشوف سليم كان عامل عليها ايه في غيابها؟ يعني شو بدها مني يا عمي؟ هيدي تطلع من حياتي بقى لحد هون وبس. حبه بموت فيه، واذا بيتركني ما بعرف شو بعمل بحالي. شو بدك مني كريم؟ عايز افهمك. لعبة الموت. بدي سافر. تعبان. يوميا 8:30 المساء على LBCI وال LDC.